كيف تسوي ألذ وأسهل مكرونة سادة بطريقة سهلة ومميزة وبصوص لذيذ جدا جدا. المكرونة هذه أنا معتمدها عندي من زمان وحبيت إني اليوم أشارككم إياها. لازم تحتفظوا بالفيديو هذا وتعتمدوها عندكم. في قدر على النار بنزل شوية زيت وأخليه يسخن تمام، وبعد ما سخن الزيت بنزل بصل مفروم ناعم جدا جدا. أقلب البصل في الزيت قليل وأضيف عليه زنجبيل مهروس وثوم مهروس، وأقلب الزنجبيل والثوم مع البصل حتى يذبل معانا تمام. طبعا ما نخليه يحرق، يذبل فقط. وبعد ما ذبل معانا بضيف عليه معجون الطماطم أو الصلصة، بقلب شوية أو أكشله مع البصل قليل حتى يتغير لونه. نطبخ الصلصة مع البصل أقل حاجة لمدة 5 دقائق على نار هادئة، وبعد 5 دقائق بالضبط بضيف عليه صوص المكرونة. صوص المكرونة هذا إذا مش متواجد عندكم تستغنوا عنه تماما. بكشنه قليل مع الصلصة وأضيف له كزبرة مطحونة ناعمة، بابريكا حلوة ناعمة، فلفل أسود، أوريغانو أو ورق الزعتر يضيف لكم نكهة للمكرونة على كيفكم. وعندي هنا طماطم مضروب بالخلاط، أسكبه فوق الصوص وأطبخه أقل حاجة لمدة 5 دقائق متواصلة وأضيف له رشة ملح. على فكرة الصوص هذا إذا بنحتفظ فيه بالثلاجة الوقت ثاني يطلع مثل المعلب اللي نشتريه بالضبط. أضيف له جزر مبشور يكون بشر خشن، وفلفل ألوان. أنا دائما نسوي الأحمر والأصفر والأخضر، اليوم سويت الأخضر والأصفر، وممكن نسوي الأخضر فقط. في حال إنه بنحتفظ بالصوص نحتفظ فيه قبل ما نضيف الجزر والفلفل البارد. بضيف له قليل ماء وأخليه يتسبك 15 دقيقة على نار هادئة. الصوص هذا لازم تعتمدوه عندكم، تحتفظوا فيه في أي وقت خطر على بالكم تسووا فيه مكرونة. والآن بسلق المكرونة بالطريقة المعتادة، ماء ساخن نضيف عليه قليل زيت وملح. بالنسبة للأشكال أي شكل يخطر على بالكم ممكن تسووه، ممكن تسووا القواقع أو الأنابيب أو الاسباجيتي. اي شكل موجود عندكم اعتمدوه وسووه. انا بستخدم الصغيرة هذه. ملاحظة دائما وقت تجوا تسلقوا المكرونة اول ما تنزلوها في الماء لازم تحركوها باستمرار، بالذات اذا كانت كمية كبيرة. ليش؟ علشان ما تلصق معاكم اسفل القدر وما تطلع متماسكة في بعض. نحركها باستمرار. اسلقها سلقة كاملة او لمدة 12 دقيقة او حتى تستوي معي تماما. بعد ما استوت معي تماما اصفيها من الماء واغسلها بماء بارد، ضروري جدا جدا علشان نتخلص من باقي كمية النشا. واخليها تتصفى من الماء تماما لمدة 5 دقائق، وبعد 5 دقائق اغسلها ثاني مرة واحركها بيدي بالشكل هذا علشان تتفتح معانا وتطلع معانا كنثرية وما تطلع متماسكة. ان شاء الله تكون وصلتكم الفكرة. الغسلة الثانية ما نخليها تطول، نخليها تتصفى من الماء فقط ونرجعها في القدر ونسكب عليها الصوص ونلص النار تحتها تكون هادئة ونحركها تمام ونغطي عليها ونخليها تتسبك 10 دقائق على نار هادئة. وبرضه فائدة غسل المكرونة الصوص يمسك فيها وتطلع معاكم حمراء، ما تطلع بيضة ناطعة. ضروري تجربوها وتعطوني رأيكم، وعليكم بالعافية. ولا تنسوا مشاركة الفيديو والتعليق الحلو والاشتراك في القناة، وإذا كنتم على الفيسبوك إعجاب ومتابعة للصفحة. والقاكم في وصفة جديدة وفي أمان الله.